رايس فهم رايس هذا. طيب. اي طريقه même نسجلوا في PCD, pas problème. بدا بها rapidement الاولاد على الاقل هذا, parce que ولاد صغار راك تعرف وعندهم اعاقات، عندهم كذا، واحد يطيح، واحد في الاخر بيطون كيما هكذاك. عندهم gazon synthétique. بدا من غدوه انا lancer العمليه. تخش فيها مجهود زايد اضافي. لا غالب هذو راهم ذوي الاحتياجات الخاصه، راهم اهلنا ولادنا ناس لازم المرافقة تاعهم، parce que نوفر امكانيات نجيب كل شيء. صغير هذا ما يعرفش كيف يستعمل الامكانيات. الا برد ما يقول لك برد. هذا واش قلت لك، جانب انساني. انا غادي نشوف اللي ما عندوش هذيك الروح هذيك الانسانية ما يقدرش يكون في المكان هذا. حتى الناس يكونوا يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم، لازم المتابعة تاعهم. انا كاين اللي شفت ثاني هذا الجو هذا مريح، نقولها مقبوله. ان شاء الله الدور تاعكم كبير فيه. انا دائما كي يكون واحد عادي يحتاج هذيك الحالة فقدوا في جوية انتم تعوضوه له. هاي. شو اسمك؟ ها؟ هاجر. هاجر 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 خافته نشطة هي هذا الطبيعة. اسمع روحي. صحيح يا بنتي اللي تقراي مليح. الله يبارك. لا لا. وهذو عناية خاصة عندنا ان شاء الله بمناسبة تاع 14 مارس نزوروا كامل ونشوفوا الوضعية تاعهم، نشوف كامل النقائص اللي كاينين، باه نديروا على الاقل اهتمام خاص. donc بقات النقل هذوك نشوفوا. هي الشكر موصول سيد الوالي. ما نقولوش هنا. مليحة هذيك. بزاف شي ما يتعشاش. ياكل ياكل. خليل. قديم على كل حال mais نضيف. نشوفوا كيما دارت ال batterie باش تعاود كل شيء مثلا خلاص او في المدة هذا. mais مهما كان العقل حنا propre نظيفة. الحمد لله. وهذا شيء اساسي الوقوف على النظافة.